الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قرأنا هذا الكتاب على فضيلة الشيخ الأستاذ محمد أشرف علي حفظكم الله وأكرمكم في الدارين. قال حدثنا الشيخ نصير أحمد خاب الأنشاربي والشيخ عبد الحق الأعزمي قال حدثنا الشيخ حسين أحمد المدني قال حدثنا الشيخ شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي قال حدثنا الإمام محمد قاسم نانوتوي قال حدثنا الشاه عبد الغني المجدد الديلوي قال حدثنا الشاه محمد إسحاق ديلوي قال حدثنا الشاه عبد العزيز الديلوي قال حدثنا الشيخ ولي الله الديلوي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم القرظي المدني قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم القرظي المدني قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب الشنابي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ أحمد زكريا بن محمد أبو يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن الشيخ السراج الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجز الهربي عن شيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بشر الفربري عن مؤلف أمير المؤمنين بالحديث الشيخ أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجوفي الجمال البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. اللهم انفعنا بعلومهم واحشرنا في زمرتهم آمين يا رب العالمين. باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية ويقال والقسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاصد فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.